السلام عليكم اخوات. دونك نكملو فين وقفنا. بقينا في لا سيتوياسيون ديفالياسيون نيميرو 2 اللي كتعلق بالétude de conception et d'architecture de quelques éléments constituant le système. Donc la tâche de 1, étude de la transmission de puissance dans le système pour le choix de la motorisation. Question 1, déterminer la vitesse de rotation en V en tours par minute que doit avoir la vis tournante 9 pour que l'écrou 20 provoque un déplacement vertical de la fourche 22 à une vitesse linéaire VE كتساوي 1.63 متر par minute. Donc ها هو الفيس ديالنا، كنحسب لا فيتاس دو روتاسيون ديال هاد الفيس 9 باش ال 22 طلع بلا فيتاس VE، وعطانا لي دوكيومون ressources les données pour la tâche 2.1 la loi d'entrée-sortie de la vitesse d'un système vis-écrou. La vitesse de l'écrou كتساوي n vis fois p avec v هي la vitesse, n هي la vitesse de rotation ديال الفيس، p هي البا ديال الفيس. دونك باقي عندنا la vitesse هي عاوتاني في نفس الدوكيمون ريسورس عطينا هاد لو شيما هذا هو. دونك البروميي موديل دو ترانسلاسيون، البروميي موديل دو ترانسلاسيون فيه لا فيتاس اللي هضرنا عليها 1.63، ولي سيستيم فيسيكرو قالك البا بي ديالو كتساوي 7 ملم. دونك ابليكاسيون ديريكت، ها هي لقينا البا، عندنا الفيتاس، نجبدو ان في. دونك كما قلنا في او كتساوي ان فيس فوا البا ديال الفيس، دونك ان فيس كيساوي في او على البا. غير اتونسيون خاصك تحول هاد المتر، خاصك تحولو للمليمتر، حيتاش عندك البا هنايا لتحت بالمليمتر. دونك غادي نحسبو هاد الفالور هنايا، لقاو بان ان فيس كتساوي 232.86 تور بار مينوت. غير هنايا خاص غير ترد بالك مع لي زونيتي، سوا تحول هاد 1.63 تحولها للمليمتر كما عطاونا هنا في العلاقه، حيتاش هنا لا فيتاس عطاونا لنا بالمليمتر بار مينوت، اولا تقدر تخلي هادي بالمتر ولكن البا تحولها للمتر باش تختزل المتر مع المتر. في لي دو كا خصك تلقى ان في كتساوي 232.86 تور بار مينوت. دونك ندوزو لا كيسيون بي، déduire la vitesse de rotation NRC en tours par minute de la roue creuse 13. دونك اول حاجه خصنا نجبدو NRC ديال لا roue creuse، من بعد calculer NVF en tours par minute celle de la vis sans fin 3. دونك لا roue creuse فين هي 13 هي هادي. دونك كما شفنا في لا كيسيون اللي من بعد، شفنا بان لو فيس 9 est solidaire à la roue creuse 13. دونك 9 ملاصق مع 13، دونك لا فيتاس دو روتاسيون ديال 9 اللي هو الفيس est égal à la vitesse de rotation ديال 13 اللي هي لا رو كروز. من بعد قالك كالكولي ان في اف ديال لا فيتاس دو روتاسيون ديال الفيس سون فان 3. دونك هاد الفيس سون فان 3 باش نعرفو لا فيتاس دو روتاسيون ديالنا خصنا نشوفو لو رابور دو ريدكسيون ديال هاد 3 لو ريدكتور 3 مع 13. الان ار سي بيان سور كيساوي 232.86 اللي هي لا فيتاس ديال لا فيس. قلنا غنشوفو ريدكتور 3 مع 13، دونك هو لو ريدكتور رو فيس سون فان، عطاونا لو رابور دو ريدكسيون 1/6. دونك بار ديفينيسيون عندنا لو رابور دو ريدكسيون كيساوي لا فيتاس دو سورسي اللي هي لا فيتاس ديال لا رو كروز على لا فيتاس دو روتاسيون ديال الفيس سون فان اللي هي لا فيتاس دونطري. دونك شنو باغيين حنا؟ باغيين ان في اف. دونك ان في اف كيساوي لا فيتاس دو روتاسيون ديال لا رو كروز سور لو رابور 200. دونك نعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها، غتعطينا بان لا فيتاس دو روتاسيون ديال الفيس سون فان 1397.14 تور بار مينوت. من بعد لا كيسيون سي قالك déduire la vitesse de rotation du moteur d'entraînement n moteur en tours par minute. دونك كما شفنا لا فيتاس ديال 9 13، شفنا 3 من بعد 3 قالك لا فيتاس ديال الموتور. دونك لو فيس سون فان اي سوليدير لاكس ديال الموتور،
حيتاش كما شفنا يعني في الانتروداكسيون شفنا بان كاين واحد الموتور واحد هو اللي تيدور لي 3 سيستيم. دونك علاش يعني خدمين موتور واحد تيدور لنا هاد الفيس اللي ملاصق مع 3 ديال لي رو بحال هكذا. دونك هو اللي تيطلع لنا لي فورش، يعني هذوك لي فورش تيطلعوا لنا. علاش دايرين هاد القضيه؟ باش يطلعوا لنا لي فورش في نفس الوقت، يعني يهزوا لاطابل بنيفو واحد. وكما كتلاحظوا هنايا كنا شفنا لو ريدكتور فيس سون فان. شنو كاين قبل منه؟ كاين لاكوبلومون الاستيك وكاين قبل منه الموتور. دونك هنا ما كاين حتى شي ريدكسيون، يعني لا فيتاس ديال الفيس هي لا فيتاس هنايا اللي كاينه من مور لاكوبلومون، هي لا فيتاس اللي كاينه قبل من لاكوبلومون اللي هي لا فيتاس ديال الموتور. دونك ان ام كيساوي 1397.14 tours par minute. من بعد la question D, calculer en négligeant le frottement entre les colonnes de guidage et les douilles à billes la puissance PF nécessaire à l'écrou 20 pour vaincre la charge F supportée par une seule fourche et la déplacer à la vitesse VE. وعطينا لي دوني هنايا. دونك لا شارج supportée par une seule fourche هي F كتساوي 5000 نيوتن. دونك هو هذا لو سيستيم. دابا عطاونا F عطانا لا فيتاس، دونك ديريكتومون لا بويسونس كتساوي F فوا V. بويسكو هنايا عندنا ترانسلاسيون، كانت شي روتاسيون ولا شي حاجه خصنا نقولو لو كوبل فوا اوميغا. دونك عندنا ترانسلاسيون بي بويسونس في هذه الحاله كتساوي F فوا V. غنعوضو F هي 5000 نيوتن، ل V كتساوي 1.63، ولكن بويسكو عندنا متر بار مينوت خصنا نحولوها للسكوند. دونك قسمنا على 60 غتعطينا بي اف كتساوي 135.83 واط. فوالا ديال لا بويسونس دوموندي. قالك déduire la puissance PE en watts nécessaire à l'entrée du système vis tournant neuf écrou, يعني le système vis écrou si son rendement est à 2 كيساوي 0.57. دونك بحال الا حسبنا لا بويسونس هنايا وقالك شحال لا بويسونس PE، شنو هو لي سيستيم اللي داز عليه لي سيستيم فيس écrou. لو روندمون ديالو ها هما عطاونا 0.57. دونك لو روندمون هو البويسونس دو سورتي على البويسونس دونطري. شنو هي لا بويسونس دو سورتي؟ هي البي اف اللي كاينه في الخرجه على البويسونس هنايا ديال سموها بي او ديال لو ريدكتور فيس سون فان. دونك حنايا باغيين البي او هي اللي كنقلبوا عليها. دونك بي او كتساوي بي اف على ايتا 2. كنا بي اف حسبناها دابا هاد هي 135.86 ولو روندمون عطاونا. دونك البي او غتساوي 238.30 واط. عاوتاني بلا ميم ميثود قالك كالكولي اون تونون كونت دي روندمون، يعني روندمون 2 روندمون ايتا 1 0.65 لا بويسونس في اف نيسيسير على فيس سون فان 3. دونك نفس الشيء دابا هادي هي اللي ولات لا بويسونس دو سورتي وما باغيين لا فيتاس دونطري بي في اف. نفس الطريقه نقولوا بان ايتا 1 كيساوي لا بويسونس سورتي على البويسونس دونطري. في هذه الحاله البي او هي لا بويسونس دو سورتي والبويسونس دونطري هي البي في اف. دونك بي او عاد حسبناها هي 238 فاصله 30 مقسومه على 0.65. دونك بي في اف كتساوي 366.62 واط. من بعد قالك déduire la puissance totale PT en watts nécessaire pour entraîner les 3 modules de translation verticale. دونك كما شفنا دابا هذا غير موديول واحد، كاين الموديول الثاني وكاين الموديول الثالث. دونك شحال لا بويسونس توتال؟ هي هاد لا بويسونس ديال شي واحد مضروبه في 3. دونك غنقولوا 3 موديول. دونك بي توتال قلنا هي 3 فوا بي في اف. دونك بي تي كتساوي 3 مضروبه في 366 اللي يلاه لقيناها. دونك غتعطينا بان بي تي كيساوي 1099.86 واط. قالك déterminer en considérant le rendement d'accouplement élastique est à 0.
هي واحد. La puissance mécanique PM en kilowatts du moteur à fournir pour les 3 modules de translation verticale. Donc on a déterminé هذا. قال لك شحال هو PM sachant que le rendement هنايا واحد هو 100%. Donc نديرو غير العلاقة، ولكن باينة بويسك لو روندمون واحد غيكونو متساويين. دونك PM غيكون كيساوي PT. دونك PM كيساوي 1099.86 واط. دونك ندوزو لا كيسيون لي من بعد. قالك choisir à partir du document ressources page 16/18 la désignation du moteur électrique convenable. ها هو في document ressources 16/18 عطاونا دي موتور. دي موتور اللي تيدورو ب 2800 وكاين دي موتور اللي كيدورو ب 1400 تور بار مينوت. وهنايا لا بويسونس ديال كل موتور. حنايا حسبنا يعني في الكيسيون اللي قبل ان موتور 1397.14 ولا بويسونس موتور يلا حسبناها 1099.86. دونك هي اللي كتساوي هنا بحال اللي كتساوي 1,099 كيلو واط، يعني 1.096 كيلو واط. شكون هي لا بويسونس اللي كبر من هذه؟ هي لا بويسونس التاليه هي 1.12. دونك لو موتور اللي غيصلح لينا هو هذا التالي، و ايفيكتيفمون لا فيتاس دو روتاسيون ديالو هي تقريبا 1400 تور بار مينوت. دونك الريفيرونس لا ديزينياسيون اللي خصنا نعطيو هي LS90S. فوالا دونك نحبسو هنا باش ما نطولوش الفيديو.